وبس. العيلة مش مجرد ناس عايشين في بيت واحد، لكنها رابطة قوية بتبان وقت الشدة لما كل واحد يحس إن التاني جنبه بجد. طب إيه صفات العائلة المترابطة؟ من صفات العائلة المترابطة الالتزام بالعيلة. العيلة القوية هي اللي كل فرد فيها عنده استعداد يضحي بحاجات عشان يقضي وقت مع أهله. في عائلات مثلا بتحدد وقت معين كل ليلة عشان يتكلموا مع بعض قبل النوم مهما كانت الظروف. من صفات العائلة المترابطة العيلة الروحانية. العيلة الروحانية مش بس بتعيش مع بعض، لكن كمان بتصلي مع بعض، سواء بحضور قداس أو صلاة يومية في البيت أو مشاركة في أنشطة كنسية مع بعض. طيب إيه السر في نجاح العيلة المتماسكة؟ السر كله في إنهم بيقضوا وقت مع بعض وبيعرفوا يتعاملوا مع بعض في الأزمات بطريقة إيجابية. يعني تخيلوا لما نكون مسافرين وفجأة المطر يبدأ ينزل، أو عجلة العربية نامت، أو نسيتوا مثلا تذاكر السفر. لو العيلة عندها روح التعاون، بدل ما تتحول الأزمة لمشكلة هتتحول لموقف ممكن نضحك عليه بعد كده ونفتكره كذكرى جميلة. المهم لما تحصل المشكلة لازم نفهم إنها من بره البيت مش مننا إحنا. يعني بدل ما نلوم بعض نشتغل سوا لحلها، وبعد فترة هنفتكرها كأنها مغامرة مضحكة بدل ما تكون أزمة. في النهاية العيلة القوية مش العيلة اللي ما فيهاش مشاكل، لكن العيلة اللي بتعرف تتعامل مع مشاكلها بحب. وده كلمتين وبس. إعداد وتقديم صموئيل القمص، ماجستير مشهورة من جامعة هولي صوفيا.